الذين كفروا سواء عليهم سواء no.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. ألا
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله من ورائهم محيط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربي على كل شيء حفيظ. إن ربي على كل شيء حفيظ. إن ربي على كل شيء حفيظ. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. وإن عليكم لحافظين لحافظين كراما كاتبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرادوا به كيدا وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يخرجوك
فاصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون ومكروا مكرا كبارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون فإن وهو رب العرش العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين فقالوا على الله توكلنا ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يخرج من بطونها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مضامع من حديد. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا
وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت. اللهم إنا نسألك الشفاء يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وارحمنا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم أمي وأبي يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمي وأبي يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمي وأبي يا أرحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من كل عين. اللهم نجنا من كل سحر. اللهم نجنا من كل حسد. اللهم نجنا من كل مس عاش. اللهم نجنا من كل حسد. اللهم نجنا من كل مس عاش. اللهم نجنا من كل عاش الجن يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من كل سحر مأكول. اللهم نجنا من كل سحر مشرور. اللهم نجنا من كل سحر مشرور. اللهم نجنا من كل سحر مأكول والمدفون يا أرحم الراحمين. اللهم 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 اشف أمراض الرحم. اللهم اشف أمراض الرحم. اللهم اشف أمراض الأرحام. اللهم اشف أمراض الأرحام. اللهم اشف أمراض. اللهم اشف مرض السرطان. اللهم اشف مرض السرطان. اللهم اشف مرض السرطان. اللهم اشف مرض السرطان يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. طهور إن شاء الله. أجيب عنه إن شاء الله بإذن الله تعالى.